Bonjour عليكم يا ناس. درتوها هدية عيد المرأة ولا مازال؟ لصقت يا ناس لصقت. كي العادة الصدره تاعي ماهيش جديدة عليكم، تعرفوها كامل. Donc جبت لكم اليوم هاد la brosse من Enzo، Enzo original. دائما نقول لكم من عند الصفحة تاعهم تاع Enzo. دوكا ندير قدامكم test انه نخدم هاد الجهة ونخلي هاد الجهة باش تشوفوا ال résultat. قبل ما نبداو كامل على بالي تحبوا السعر، السعر شوفوا شحال كان وشوفوا شحال ولا باطل باطل هاد السعر على هذا ال design. وشوفوا تانيك واش فيها، تانيك شوفوا تزيد وتنقص كيما تحبوا، تزيد عندها درجة حرارة جدا عالية. وشوفوا كيفاش تخدم لي الشعر ديالي. الفرق باين. والحل الرهيب للشعر العجيب كما عودتكم دائما انه نجيب لكم الحلول الرهيبة للشعر العجيب، وهذا من بين الحلول الرهيبة والجميلة. شوفوا لي باربي شحال شباب cute، اللي مازال ما دارش هديه عيد المراة لماماه لاختو لزوجته، اللي مازال ما دارتش لماماها لعجوزتها لوستها فراهو قدامكم. وشوفوا السعر ديالو ما راهوش كامل غالي، ماشي كامل غالي. شوفوا شحال كان وشوفوا شحال ولا. باش تدوا ال code promo ديالي ابعتوا هاد la capture للصفحه ديالهم Enzo، Enzo l'original هاد الصفحة. ولا حبيتوا تدخلوا لل link directement باش ديروا la commande ديالكم، راح تلقاو ال code promo ديالي مفعل. تدخلوا لهذا ال link هكذا باش تكومونديو. على كل حال سواء بعثتوا لهم في الصفحة ولا دخلتوا لل link راح يوصلكم حتى لباب الدار. 58 ولاية. هذا المنتج يباع فقط في الجزائر، هكذا باش نكونوا متفاهمين. دوكا نكمل هاد la partie باش نتهنى منها. ساهل ماهل pratique. بزاف هايل. Au lieu اللي تروحي الحفافه ولا au lieu اللي ديري سيشوار وتعذبك يدك، مشطه سيشوار هايلك مشطه وسيشوار. قدام عينيكم. وما نحبش نسمعكم زيدوا تقولوا انا دائما نشارك وما نربحش، دائما ما عنديش زهر. اي حنا عندنا العقل الباطن ديالنا على بالكم باللي ما يفرقش ما بين السلبيات والايجابيات كيما نفهموه. هذيك هي. لو كان تفهمي العقل الباطن تاعك باللي انت انسانه فاشلة راح تكوني طول عمرك فاشلة. لو كان تقعدي مع عقلك وتقولي له انا ناجحة وانا قوية ودوك نربح، راح دائما طول حياتك راح تربحي. هذه ديها من عندي نصيحة، لانه العقل الباطني تاعنا ما يفرقش ما بين السلبيات والايجابيات. كيما نفهموه باللي حنا فاشلين وما عندناش زهر طول حياتنا فاشلين وما عندناش زهر. نفهموه نحن نعيش في حزن طول حياتنا حنا نعيش في حزن. نفهموه باللي حنا ناجحين وراح نقواو وراح نكونوا يعني شيء واو في المجتمع راح نكونوا. هذه نصيحة من شتو حنا نسا غير نستيكيو شوية خلاص يطلع لنا ال moral. قال لك علاش ستيكيت انا اليوم؟ غير باش ندير لكم post تاع عيد المراة اللي حطيته لكم قبل ما نحط les stories، عندكم فيه هدايا باذن الله. على ال like وال commentaire. تهلاو او قدامكم like و commentaire، ندير السحب من les commentaires وال like تاني. كيما تعرفوا باللي Volume Cosmétique راهي غازية السوق الجزائرية ما شاء الله، وراهي دايرة des prix raisonnables في متناول الجميع. كي يكون عندي الدروه باش نماكيي معاكم راح نماكيي بهم ان شاء الله باذن الله، ما بقاش بزاف. فشوفوهم ليك المنتجات تاعهم وراهم دايرين. على بالي بلي اليوم كامل ورحتوا عند كاردينال ورحتوا عند براقي مول وربحتوا هدايا، مازال زادوا لكم غدوه ان شاء الله تاني. تحبوا تروحوا عند كاردينال ولا براقي مول تشرو غير بقيمة 150 الف من المنتجات، هذا مكان 150 الف، وتدخلوا في الطنبوله اللي فيها بزاف هدايا. فنقول لكم روحوا عند كاردينال ولا براقي مول برعاية Volume Cosmétique وشروا غير ب 150 الف من المنتوجات تاعهم، وعندكم هدايا راكم رايحين تربحوهم. و by the way، موضوع الاستثمار في الامارات، شحال من خطره نقول لكم عندي الخبرة هنا ما شاء الله على السنوات اللي عايشتهم من هنايا. فاللي يحب يستثمر اي نوع من الاستثمار سواء اسهم او عقار او شيء يتواصل معايا. وثاني نقدر نفيدكم بال les contacts اللي عندي لهنا، why not نعطيكم اليوم وحده من les contacts اللي نعرفهم. من بين les contacts اللي نعرفهم لهنايا سهيله. سهيلة عندها 6 سنوات موجودة هنا في الامارات، وعندها خبره في مجال العقار، وخدمتها انه تجيب لكم عروض وتجيب لكم مشاريع تاع عقار لهنا اللي تقدروا تشريوهم سواء كاش ولا par facilité. فنخلي لكم لهنايا ال contact تاع سهيلة اللي هو الصفحة تاعها الرسمية والصفحة تاعها ال professionnelle اللي فيها الخدمة ديالها، ونخلي لكم تاني فيديوهات تشوفوهم. مشاريع متنوعة هنا في الامارات على حسب ال budget تاعكم، والتملك هنا حر مدى الحياة، يعني اللي كي تشري لنا تملك حر مدى الحياة يتوارثه الاجيال. كما انا راح يورثوني بناتي وهي رايحة، وهما يورثوهم ولادهم وهي رايحة. donc هذه هي التملك حر هنا في الامارات في المناطق الحرة، هذه هي. فعليكم الا انكم تتواصلوا معها يا اما في الصفحة تاعها الرسمية، الصفحة تاعها تاع العمل، او الواتساب. هذه هي. Si vous voulez la contacter, elle parle le français et l'anglais seulement. L'arabe elle peut زعما تهضر معاكم هكا بالهضره، بصح بالكتيبه لا، الكتيبة اكتبوا لها بالانجليزية ولا بالفرنسيه. هاي لك قدامكم ال contact تاعها و enjoy. هذه هي.